السلام عليكم l'équipe، j'espère que ça va. معكم كوثر toujours من قناة كوثر لايف ستايل. اليوم راح نديرو المعيشة toujours، الاسعار في تركيا والمعيشه، واش تقدر تجيب لنا مثلا بالدينار الجزائري هنا في تركيا. نعطي لكم السعر في الاخير. فهنا جيت نشري قضيان اليوم، وبزاف اللي يقولوا لي كوثر علاه تشري البصل غير شوية والبطاطا وهاد الخضر وكلش تشري غير بثلاث حبات بالربعه، علاه ما تشريش مصروف تاع الشهر ولا مصروف تاع سمانه؟ فباش نقول لكم لهنا vraiment كاين رطوبة عالية، خصوصا المنطقة اللي نسكن فيها. فواش يصرى انه تخسر الخضرة، فلهذا السبب نشري غير بشوية. par contre عفايس وحده اخرى نشري ماشي مشكل. فالحاجه الاولى اللي هي هذه اسمها piliç برجر، هذا تاع البرجر. انا راح نشري، راح نديرهم برجر اليوم. فيها normalement 9 اذا مانيش غلطه، فيها 300 غرام، دير 32 ونص ليرة تركيه. voilà، ندي هذا durum şiş köfte. هذا كي نكون جيعانه نضرب ساندويتش واحد، هذا معروف هنا في تركيا، يدير 11 ليرة فقط. ساندويتش بارد، حتى الكفتة شغل تاعو صديقه نقول لك ماشي طايبه، هي مخدومة بالبرغل على كل حال، يعني هكا تجي الشكل ديالو. هذا يدير 11 ليرة، حندي زوج هادو كي نكون جيعانه، هذوك شغل تبناج. voilà، حندي زوج. فرماج هذا دوك نقول لكم la marque تاعو c'est quoi. Peynir، فيه 120 غرام، فيه 8 حبات، يدير 23 ليرة كيما راكم تشوفوا. عندي aussi هذه البازاليا، voilà اللي هي الجلبانه congelée، دير 23 ليرة كيما راكم تشوفوا. راح ندي وحده. نخلي لكم، قلت لكم toujours الاسعار بالدينار الجزائري، ونحط لكم toplam اللي هو المجموع، نخليه لكم من تحت. مرور الكرام، هاد الجهة يديروا فيها التخفيضات اللي تلقاوها هكا في الوسط، هذه معروفة بالتخفيضات. وبرا تلقاو بلاكا فيها كل التخفيضات، يعني باش يسهل عليكم تلقاو المنتوج اللي راكم حابينه. voilà، هنا راح نجيب خبز تاع البرجر. عندي خبز تاع البرجر او يدير 25 ليرة، فيه كما راكم تشوفوا فيه 8. voilà، هذا البرجر يجي صغير، يدير 25 ليرة. voilà، يعني دائما ندير لكم الاسعار تاعو 29.57، مازال ما زادوا فيه، كي يزيدوا فيه نقول لكم. voilà، هذه كيما على بالكم هادو شريتهم من المحل الاول البيم، وهادو راني اخيرا واحد اخرين خصوني حنشريهم من ال A101. فانا في ال A101 حنزيد نصور لكم الاسعار واش حبيت ثاني. كاين اختلافات بسيطة فقط. شوفوا هنا التخفيضات، تشوفوا من داك تلقاو تخفيضات مهمة على حسب. Voilà، عندي confiture تاع هذا تاع ال fraise. Voilà، هذا فيه شحال؟ فيه 380 غرام، وكاين الكبير هذايا. انا حندي هذا فقط، حندير به واحد la recette. Voilà l'équipe، لقيت هذا ارسال ثاني داير promotion، كان 77.90 ولا 44.90، يعني 45 ليرة. وانا الحاجة الشابة نامن في التخفيضات تاعهم، parce que كي رحت ال Gratis، كنت في ال Gratis لقيت déjà الساب، لقيتو غالي، لقيتو c'est vrai ال prix تاعو هكا ولا زايد، يعني فوق 77 ليرة. راح نحي هذا، نحي ال Gliss، ودوك نعاود نرجعه له وندي parce que راهو في la caisse، وندي هذا الساب le noir. راح ندي هادية 39 ونص كلاسيك نشريها كل يوم، وحندي معاها المبيض هذا بزاف هايل، تزيدوه مع القهوة. هذا مبيض تاع القهوة اللي يخلي هذيك الرغوه يجي بزاف شباب. D'accord، هذا راهو يدير مبيض 29 ونص. كيف حندي هذا تاع ال détergent، يعيطولو détergent تاع الحوايج. كاين هذا ال rose للالوان البيضاء كنت تشوفوا، كاين هذا ال siyah renk يعني اللون الاسود، وكاين هذا renkler renkli لكل الالوان، يدير 89 ليرة ب 95 ليرة، وفيه 3 لتر. Voilà، عندي واحد، عندي واحد هكا. شوفوا ال toplam ونقول لكم شحال جاوني مع هادو.